فالأول كده بس خلينا نتكلم في الفيديو ده عن فيلسوف يمكن من أهم الفلاسفة اللي ممكن تقابلها فبرضه يعتبر من الفلاسفة الأوروبيين الأقوياء جدا اللي كان صداهم قوي جدا في الفترة دي. الفيلسوف بتاعنا النهاردة هو إيمانويل كانت، الفيلسوف الألماني الشهير جدا طبعا. كانت كانت أغلب الكلام اللي بيتكلم فيه عن الأخلاق وقد إيه العقلانية مهمة في تفكير الإنسان وتفكير طبيعته، وقد إيه الموضوع كان مفيد جدا للبني آدم إن هو يتفكر وإن هو يتدبر ويشغل دماغه. خلينا نتكلم في الأول كده عن كانت في أكتر من نقطة هنحددها طبعا في الفيديو ده. في الأول إيمانويل كانت استخدم حاجة اسمها النقد العقلي، إن الإنسان لازم يشغل دماغه في كل حاجة وما يسيبش الموضوع للصدف أو للوقت. لا، هو كان بيقولك إن في حاجة اسمها الظاهر والمظهر. الظاهر أو الظواهر الحاجة اللي بتبان، طب والمظهر النومينا. يعني إيه النومينا؟ يعني الحاجة اللي جوه الباطن زي ما بنقول. تمام. الأول بيتكلم عن الظاهر اللي احنا بنشوفها. أيوة، هو يعني من الآخر إيمانويل كانت كان قصده يقول لك إيه؟ إن البني آدم مش كل حاجة بيشوفها بتبقى صحيحة. لا، في حاجات احنا بنشوفها مش بتبقى صح، لازم تتعقل، لازم تشغل دماغك وتبص في جوهر الحاجات، تبص في مضمونها، تبص في الجوهر وليس المظهر. تاني حاجة كان بيتكلم عن حاجة اسمها العقلانية وعلاقتها بالواجب الأخلاقي. دي حاجة مهمة جدا بالنسبة لي في فلسفة إيمانويل كانت، لأن إيمانويل كانت كان بيتكلم في فكرة العقلانية. هو لازم البني آدم يشغل دماغه، ولما يشغل دماغه هيعرف إن الأخلاق هي الحل، مش حاجة تانية هي الحل. لازم البني آدم يكون حد خلوق، والأخلاق يعني هو في وجهة نظره إن الإنسان بيعمل الأخلاق أو بيعمل الواجب لأجل الواجب، مش لأجل إن هو مستني منه أي فايدة تاني. يعني أنت مثلا ساعدت فقير، أنت بتعمل كده مش علشان مستني الناس تبص عليك وتقول ده فلان عمل كده، لا، أنت بتعمل كده بينك وبين ربنا. يعني أنت مش مستني مدح من حد أو مش مستني ثناء من حد عليك. تمام. حاجة كمان اتكلم عليها، بيتكلم عن الأخلاق الإلزامية. يعني إيه الأخلاق الإلزامية؟ يعني انت دلوقتي كإنسان انت ملزم ان انت تعمل الواجب، انت ملزم ان انت تعمل الصح، ملزم ان انت تعمل الاخلاق، بعيد بقى عن اي ظروف او بعيد عن آه، اي اغراض شخصية. لا، انت بتعمل الواجب علشان هو ده الصح، هو ده اللي دماغك بتقول لك عليه، انت لازم تعمل الصح، فانت هتروح تعمل الصح، مش هتروح تعمل الغلط. حتى لو الصح ده هيضرك، حتى لو الصح ده هيجي عليك، بس انت لازم تعمل الصح. دي طبعا رأي فلسفة ايمانويل كانت وتحترم جدا. رابع حاجة السلام الدائم. بيقولك إن الأخلاق علشان لما الناس تتميز بالأخلاق أو تتسم بالأخلاق هي هتظهر حاجة مهمة جدا، وهي إنه هيعم السلام على المجتمع. مش هيبقى في حروب. ليه؟ الناس كلها هتكون خلوقة، الناس كلها هتبقى بتعمل الواجب اللي المفروض يتعمل، مش مستنية من حد أي حاجة أو حتى كلمة شكرا. لا، هو بيعمل ده علشان هو ده اللي المفروض يتعمل، مش علشان حد قال له يعمله. طيب، رقم 5 مبدأ الجمالية. يعني ايه مبدأ الجمالية؟ يعني هو بيقول ان البني ادم بيستمد الجمال والفنون من مصدر التجربة والمتعة. يعني ايه؟ يعني يعني الانسان لما يشوف الفن او يشوف الجمال هو بالنسبة له ده آه، نابع عن تجارب الانسان عدى بيها، نابع عن مشاكل البني ادم عدى بيها، وبيعبر عنها في صورة فن او في صورة افلام او في صورة سينما. دي كانت الفلسفات الطاغية على فكر إيمانويل كانت، واللي أنا بشوف بصراحة إن من أهم الحاجات والأفكار هو فكرة الواجب. لأنه الإنسان لما يكون بيبص على الواجب، مش بيبص لأغراض شخصية، هينجح بشكل كبير جدا في إن هو يبقى حد فعلا ذو قيمة في المجتمع، لأن هو مش مستني ثناء من حد أو مدح من حد على الحاجة اللي هو عملها، لا، هو بيعملها لأن هو المفروض يعملها. دي رأي فلسفة كانت في الغالبية. فعنوان الحلقة دي هيكون العقلانية من منظور إيمانويل كانت الألماني طبعا الشهير. يبقى تعالى تاني نرجع كده. في الأول اتكلم عن النقد العقلي، وإن إزاي إحنا نفرق بين الجوهر والمظهر. تاني حاجة اتكلم عن العقلانية، إن الإنسان لازم يتعقل في حياته علشان يوصل للواجب. تالت حاجة اتكلم عن الأخلاق الإلزامية، وقد إيه هي فعلا حاجة مهمة، لأن إحنا بنعمل الواجب لأجل الواجب، مش لأجل خالص أغراض شخصية أو مصالح يعني. رقم 4 السلام الدائم. السلام بالنسبة لي هو هدف أخلاقي، هو هدف إن إحنا نوصل للسلام، هو هدف أخلاقي بالنسبة لإمانويل كانت، حاجة عالية جدا. خامس حاجة والأخيرة مبدأ الجمالية. يعني إيه؟ يعني هو بيقول إن البني آدم بيعبر عن اللي جواه وعن التجارب الحياتية اللي خاضها بشكل في شكل جمال، في شكل فنون، في شكل لوحات، في شكل سينما. كل ده هو كان قصده يقوله في فلسفته. تمام.
طبعا المراجع انا هسيبها تحت في الوصف. المراجع اتكلمنا عن النقد العقلي، تمام، والأسس الميتافيزيقية للأخلاق، والنقد العملي للعقل، اللي أنا بشوفه من أهم الكتب لإيمانويل كانت، لأن هو شرح فيه أغلب فلسفاته بشكل عام يعني. وطبعا في الديسكريبشن هسيب لك اللينك بتاع الحلقتين الأولى والتانية برضو عدي عليهم. فريدريك نيتشه وفرانسيس بيكون من أهم الفلاسفة اللي اتكلمت عليهم هنا في التشانل. وبس كده، سلام.